انا جامعكم اليوم عشان نشوف حل. مو معقول الشغل هذا. اذا بنستمر على الوضع هذا حتى رواتبكم ما نقدر نوفرها. لازم نوفر زباين. كلامك صحيح يا ابو خالد، بس يعني وش تبينا نسوي؟ يعني سوينا كل شيء، يعني وصلنا مرحلة بس الزبون يدخل نلقطه وندلعه كنا عريس. في الحقيقة أنا ما أحب أتدخل كثير، لكن بحكم الحس الأمني اللي عندي أقدر أقول لكم أن فندقنا فيه عين، ولازم نجيب لنا شيخ يقرأ غرفة غرفة، يقرأ على الثياب، يقرأ على البحر. المهم أن نطلع من ذا المشكلة اللي احنا فيها. تستهبل طلال؟ يا حبيبي أنا عندي نظرة، ونظرتي واسعة، واللي قدامي قاعد أشوفه وأقول لكم الآن أنه فعلا في عين. شو اللي صاك عين؟ من كثر الزباين لنا أسبوع ما مقابلين وجه بعض، ما في زباين. موضوع العين، العين لها علامات. أيوة، وش علاماتها؟ علامات العين واضحة، كثرة التثاؤب، النكد، الهم، ضيقة الصدر كذا، الأخلاق الشينة، أشياء كثيرة. إيه صادق صادق، أنا توني شفت اليوم الفندق قاعد يتثاوب. صادق صدقك يعني. تستهبل انت وياه؟ خلونا نتكلم شوي جد. حنا لازم نسوق للفندق عشان يرجع يشتغل زي أول. بالضبط، لازم نجتهد في موضوع التسويق. كل واحد فيكم يحرص انه يوفر زباين، وكل زبون تجيبونه تاخذون عليه. يعني واحد فيكم ممكن يطلع بدل الراتب راتبين في الشهر. أستاذ أبو خالد، إحنا ما تهمنا النسبة قد ما يهمنا الفندق. صحيح، كلام أختي رندا، إحنا يهمنا الفندق، بس دام الموضوع فيه قروش جاية جاية، متى تبينا نبدأ؟ من بكرة. وعلى فكرة يا أخت رندا، ما يخدم بخيل، كلنا بنشتغل وكلنا بنستفيد، وأولكم أنا. من بكرة ببدأ اتصالاتي، بكلم الزبائن القدماء وعملاء الفندق اللي كانوا يعرفون والد الله يرحمه. الله يرحمه، الله يرحمه. وإن شاء الله بنشتغل. شدوا حيلكم. ألو أبو أنس، حياك الله يا أنس. وين الوالد؟ لا إله إلا الله. ألف سلامة إن شاء الله، ألف سلامة. طيب أي مستشفى عشان نزوره؟ ترى ما ناديتكم إن الموضوع يستحق وقفة زملاء القدامى. أبشر. وأنت شفت ترى بنسى الخلافات القديمة، يعني لازم أتأسف منك لأني جلدتك أنا في نص. بس عادي، خلافات عمل، خلافات عمل. أبيكم في المطار وفي المواقف، أي مسافر يوصل تتلونه مع إذنه على هنا. حلوين. طيب إحنا وش لنا؟ سؤالك جميل. على كل راس تجيبه 300 ريال كاش. حلوين. طيب والكبار الشخصيات؟ كبار الشخصيات احنا راح نحط لهم امتيازات، يعني وجبة اكثر من كذا دفعنا. المهم بلغ الشباب كلهم، ابي السبح اليوم تدهر في المواقف، ابي زباين مثل ما تهاوشنا على الزبون ذاك، تصفقون الزباين تجيبونهم. 300. ابشر. يلا يلا عجلوا. ها ابشر. 300 ترى كاش. صديقي عبد الله، هلا ومرحبا، شلونك طال عمرك؟ لا يكون ازعجتك او شيء. يا بعد راسي والله، شلونك؟ شلون الاهل؟ عساهم طيبين؟ الحمد لله. معليش اخوي عبد الله، يعني انا بغيت منك خدمة بسيطة، يعني ابيك تستفيد وانا استفيد، يعني موضوع انت لا جيتني بفهم كل شيء. ايه لا ابيك تجيني الفندق. نعم يلا الان ارسل لك ال location. okay حبيبي، يلا بانتظارك. فمان الله، يا هلا ومرحبا. شوفي يا خالة، أنا عارف إنك تحبين الفلوس. ومين ما يحب الفلوس؟ عشان كذا طلبتك، أبيك تسوقين فندقنا وتقولين لربعك وقاربك ومعارفك كلهم عن قاعتنا، أي أحد يبي يعرس يجيك راحة. طيب وانا وش لي؟ لسه على كل زبون تجيبينه 200 ريال نقد. لو ان المبلغ قليل لكن ما هي بمشكلة، لكن عندي شرط. اولا 200 ريال مي بقليله، قروش ذي. امري يا خالة. تفضلي. ابي شاليه علشان اعزم في رفقاتي ويدرون ان انا زبونها عندكم عشان يسوقون لكم. تمام. الو، ممكن نكلم الشيخ ابو عثمان؟ سم مسجون؟ لا حول ولا قوة الا بالله. طيب اي سجن عشان نزوره؟ okay، مع السلامة. ما نزوره عاد هذا. يعني هذا آخر كلام عندك؟ أدري والله إنه مو حقك، بس إن شاء الله الإعلان الجاي بعوضك. إيه عندنا ركود هذه الفترة. ممتاز، تقدر تجي اليوم إن شاء الله عشان نوقع العقد؟ إيه بعطيك نصف المبلغ. تمام، برسلك ال location. بنت، لا ترسلين ال location لأحد، ترى في رجاجيل في الفندق. يا شيخ توكل، بس خليه يجي. كم طلب؟ شفت كم واحد كلمت؟ مشاهير مجانين، ناس طلبت 50، ناس طلبت 60، في واحدة مو صاحية طلبت مني 100,000. 100,000؟ أنا مو مصدقة إني لقيت هالمشهور. كم طلب؟ 5,000 بس. بس تتوقعين أبو خالد يوافق؟ شوف، لولا الله ثم أنا وعملي بهالفندق ما كان للآن واقف على رجوله. وأبو خالد واثق فيني وفي قدراتي، عشان كذا عطاني كامل الصلاحيات. بعدين اضرب 5,000 ب10، لا اضربها ب20، شوف كمية الأرباح اللي بتجينا. بس من وين الفلوس؟ مبدئيا أنا بدفع له النص، والنص الثاني 2500 أنت بتدفعها. كم؟ 2500. بس مبلغ بسيط جدا. خلاص ادفعيها انت، واذا جت الارباح نتقاسمها. أنت مو واثق فيني ومو واثق بأفكاري. شوف، إذا أنت ما عندك استعداد، أنا عندي استعداد أشيل الليلة كلها. انتبهي، أنا ممكن أشك في كل واحد في الفندق، أشك في المزهرية ذي ولا أشك فيك. أنا لازم أثبت لأبو خالد إنه إحنا أفضل اثنين قاعد نشتغل هنا. إحنا ناس مواكبين العصر، هذا عصر المشاهير. كل المشاهير الحين قاعد يسوون إعلانات لأفخم البراندات، شغل البالونات والكدادين داخل اللي ينفعهم. روعة. بالضبط. ابيك تعذرني يا عبد الله، معليش تعبتك ومشورتك، بس يعني صراحة انا طلبتك في موضوع يعني كذا، قلت ما في الا عبد الله هو اللي بيضبطني. الله يسلمك يا رب، تسلم ما تقصر. حبيبي. مثل ما انت شايف يعني انا صاير يعني مدير الفندق يعني هنا، يعني resident manager. شايف شلون الدنيا تغيرت ما. فهم يعني بصراحة طالبين نسوي عملية تسويق للفندق. قلت مين؟ قلت ما في الا عبد الله، يحب الحركات ذي والتسويق. الله يعافيك حبيبي. بس امرني، وش تبي مني انا؟ ما يمر عليك عدو حبيبي ولا شيء، الموضوع بسيط يعني. نبي نشوف لنا يعني نجيب زباين منا ولا منا يعني، ونعطيهم خصومات خاصة يعني، وانت يعني لك عمولتك الخاصة. عندي الموضوع لا تشيل هم، يعني نقدر نقول شوف أقاربك. حلو. اخوانك منا، اصدقائك. حلو. ممكن نجيب اخويانا القديمين، تذكر ايام الدراسة. الله، تقدر تجيبهم يعني، عارف، ونضبطها يعني، عارف، فهمتني انت صح؟ عليك بس كذا يا شيخ، انت تامر امر. يا بعد راسي يا بعد راسي، يعني بصراحة يعني انت بتفك لي ازمة خطيرة يعني. اعتبر الموضوع منتهي. يا بعد راسي، عندي هذا العشم والله. تقهوى تفضل. هلا ابو سالم، حياك الله. اسف اختي، معليش اعتذر منك. طيب الوالد وين؟ لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة. ان شاء الله ان شاء الله. الله يرجع لكم ابو سالم سالم ان شاء الله. دي اضحك، انا كنت اضحك عليها كنت صغير. هذه ايش فيك؟ طيب اعيدها مرة ثانية يمكن دي. انا كيف حالكم يا اصدقاء؟ أتريدون أن تلعبون معي؟ لا؟ تريدون؟ تبون تلعبون بالزحليقة؟ أيوة. روح الزحليقة، روح الزحليقة. راح العب معهم في الزحليقة، راح يلعبون في الزحليقة. ما تبي تلعب في الزحليقة؟ تأكد؟ ولا الزحليقة الثانية؟ طيب اسمع، تعرف حقرة بقرة؟ حقرة بقرة، لا لا، حقرة بقرة عندي يا عمي لما ما تعرف؟ هاي فهد. هلا. خلص. اسمع انت وياها. هلا. شايفين الكدادين الثلاثة ذوليك، خاصة ابو بني ذا، ابيكم تدلعونهم. كل واحد فيهم جايب لي 3 زباين، متفق معهم انا على الزبون 300 ريال. حسبهم. يعني كل واحد 900 ريال. والله ما ادري، ما قاعد احسب انا اجيب زباين وبس. يبهرني ذكائك كل مرة. تدري كم إيجار الغرفة؟ كم يعني؟ 300 ريال. عادي أدري يعني يا عم تصور بس في الأخير تحسبون ذا الموضوع أنا مسوي كذا فوضى. ترى الدراسة، سويت دراسة جدوى وخبراتي كلها حطيتها في مشروع التسويق ذا. نتائج التسويق والفكرة، رجل الديك تجر الديك. احنا لما نسحب رجل الديك يجينا الرجل اللي بعدها، نسحب الرجل اللي بعدها تجيب لنا رجل بعدها، ديك ورا ديك ورا ديك، املا لكم الاوتيل ديكه. والديك اللي عندنا من اللي جايب ديك من وراي؟ ابو خالد. اي ابو خالد، ما عندكم مشكلة في ابو خالد، قال فكروا وانا اشوف ان هذه الفكرة المناسبة للتسويق. على مسؤوليتك؟ على مسؤوليتي اكيد. سددوا العالم وبالله بسرعة لان وراهم زباين واجد الليلة. خلصوا. أنا مالي دخل فيه. أنت تتفاهم معاه. إيه. يلا يا ولع، يا ولد، تعال تعال نلعب لعبة جديدة، تعالوا. اترك الكورة، اتركها، نلعب لعبة جديدة، واحد طش ذي جديدة. تفضل يا خالد، تفضل. شكرا، تفضل. هذا هو الشاليه، مع انه كبير مرة شوي عليس. ترى ما هو بعلشاني، عشان الحريم إذا جو هنا ويشوفون مميزات الفندق. تمام يا خالة، طلباتك ونفذناها، في شيء ثاني؟ إيه، أنا الضيوف إذا جوني الله يعطيك العافية، يعني لا تنسى القهوة، الشاي، المكسرات، الأمور هذه، علشان إذا جو يسوي لكم إعلان طيب. أقنعتني، تبي معجنات. أبد، آمري اللي تبين. في شيء ثاني؟ إيه، في شغلة واحدة. وش بعد؟ تفضل. وجباتي الثلاث طال عمرك، الفطور والغداء والعشاء. ايش فيهم؟ أنا أحب أرسل لكم الأشياء اللي أنا أحبها والأشياء اللي ما أحبها. أنا من النوع اللي إذا كلت الشيء ما أرجع أكله مرة ثانية، أحب أنوع في أكلاتي. فيا ليت انه بعد يكون الاكلات فيها اكلات شعبية. ما شاء الله، انت بتلاحظين انك زودتيها. ما شاء الله ما شاء الله، انا زودتها. لا خلاص شوفوا غيري. لا لا يا خاله، لا لا استريحي، اسفين، ما تقصد والله ما تقصد. الا تقصد. خلاص امورك كلها تساهيل، بكلم الشيف ويوفر لك كل الاكلات. زين زين، اشوى الحمد لله. يلا يلا توكلوا انتوا وياها علشان انا بريح، بعد شوي بيجوني حريم. تفضلوا. طرداتك اطلع. يلا انت معي بس جوها حلو. مشينا مشينا. تبغين شيء خاله؟ لا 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 تسلم. لا. يعطيك العافية. عيشي. عايشه. انبسطتوا في الزحليقه؟ ايش رايكم؟ ترى توكم ما جربتوا ذي، ترى ذي ازين. بس خلوها بعدين شوي، الحين بنلعب لعبه جديدة توني مخترعها ذي. اسمها 1 طش 2 طش كذا لين 10، تمام؟ اول ما اوصل 10 كلكم تخبوا، واحد ورا الزحليقه، واحد فوق، واحد يغطس في البحر، يموت ان شاء الله في العنه، ما يدخل. Okay؟ اهم شيء نلعب. يلا الحين بعد انا من 1 لين 10. Okay؟ تخبوا انتم. 1 طش 2 طش، تخبوا. يا طيب، اي وين ماخذ اصبر خلني اوصل 10 طش بعدين خذهم. يا اي يا لو سمحتي لا. طيب الله يبيض يجيكم انكم قعدتوا اعجبتوني. يا طيب الله لا يبيض وجهك، لا انت ولا امك ولا ابوك. الله يبيض وجهك انت لحالك، والله انك ذيبان. خلنا نلعب بالدي، والله انك تستاهل. دي يعني اهم شيء انك قعدت، ولا الضحك ترى مو بضروري. زحمة حجوزات غير طبيعية، كأن ما في العالم إلا هالفندق، سبحان الله. ابو حمود يا هلا ومرحبا، شلونك؟ كيف حالك يا ماجد؟ والله بخير، بشر، وش عندك هنا؟ جاي تحجز عندنا ولا ايش؟ اي والله، بس ابي منك خدمة. امر. ابيك تصبر علي شوي الحين. اصبر عليك في ايش؟ ما معي كاش والله. يا رجال خوفتني يا شيخ، بس كذا تامر امر يا حبيبي، الفندق كله لك. تفضل تفضل تفضل. لو سمحتي بس استاذه رندا، احجزي للرجال وحسابه عندي، okay؟ حاضر. ماجد. نعم. الحجز للرجاجيل عن طريقي. بالله يا رندا اهتمي بالرجال شوي، ها؟ واحجزي له، ها؟ حاضر. حبيبي يعطيك العافية. استمتع. ما قصرت معي. الفندق فندق. يعطيك العافية ان شاء الله. اكتب لنا بياناتك واسمك. شكرا. ان شاء الله. اسمع، اخر مرة، ها؟ اخر مرة. يلا ها. وي ها؟ وي وي. انا تعبت، انت ما تعبت. يا بابا يا حبيبي، ترى ما ترد تمشي، ها؟ يا اخي روح امشي يا اخي، اللي مثلك يا اخوي الصغار راحوا يا اخوي. يا اخوي روح يا اخوي، انت مشغلني ترى، اقسم بالله تكفى يرحم امك، روح. الحين ابوك وينه؟ ما ادري. استهبل انت. ابوك اللي جابك وينه؟ ما ادري. ما اللي جابك انت؟ ما ادري. استهبل انت. الحين انت دخلت هنا ولا دفعت 10 ريال. ابوك امك ما دفعوا. ما ادري. افقع عينك انا، افقع عينك. قم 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 في وجهك، انا وراي دوام بكره الصباح، خليني اراكب 9 ساعات هنا. ما انت ما دفعت. ايه البلشه صدق. الحين ايش تبي مني؟ الله يبلشك. جوعان. جوعان؟ قم قم قم، خلني اوديك مطعم ولا امشي امشي. الله يبلشك. صدق اني جوعان مثلك، يا اخي لي 9 ساعات قاعد العبك. الو السلام عليكم. وعليكم السلام. ابو مطلق؟ لا انا مطلق ولده، ابوي مات الله يرحمه. لا اله الا الله، لا اله الا الله، الله يرحمه ان شاء الله ويسكنه الجنة ان شاء الله. العذر والسموحه والله تونا ندري ولا كان قمنا بواجب العزاء. جزاك الله خير، انت صديق الوالد؟ اي نعم، انا محمد بن خالد، انا يعني اصغر منه بس هو صديق قديم لي وللوالد الله يرحمه. محمد بن خرج بن خالد بن علي. وصلت خير طال عمرك. انت وين؟ انا في الفندق، تامر على شيء؟ يا اخوي وينك من زمان ندور عليك. ليه تدور علي عسى ما شر؟ بعد وفاة الوالد لقينا وصل باسمك، انت متسلف من الوالد 60,000 ريال. وين؟ موضوع قديم الله يسلمك، هذا وين وانا مسددها من يعني بعدها بسنة تقريبا. ما لقينا ورقة تثبت. الله يسلمك اخوي مطلق، ترى كان بيني وبين الوالد ثقة كبيرة يعني. يوم سددت قلت له خلاص يعني قطع الوصل ما يحتاج. اسمح لي، ما في شيء يثبت انك سددت. اعتذر منك، لازم تسدد المبلغ. يا رجل يا رجل، ما اقدر والله، الموضوع فيه ورثة. لا حول ولا قوة الا بالله. وش فيك وانا اخوك يا اخي؟ موضوع انا مسددة من زمان. وش يعني؟ لو سمحت لو سمحت لو سمحت. ايوه. محتاجة أعرف عدد متابعينك. احتفظ بالرقم لنفسي، الرقم كبير لا تخافين. إيه بس أنا محتاجة أعرف الرقم عشان أرفع تقرير للإدارة. حتى رقم من عندك. طيب صورت وخلصت كل شيء؟ اخذت مجموعة من الصور مميزة، سويت لها فلاتر، الحين بحطها عندي بالسناب لجميع المتابعين. إيه بس يا أخ لو سمحت لو سمحت. يا حبيبي يا حبيبي يا مطلق، اسمع، ورا ما نقسم الموضوع بالنص يعني ادفع لكم 30,000. انا وش دخلني في الورثة؟ يا ابوك انا دافع، والله مدافع لابوك. حسبي الله ونعم الوكيل. اي فندق ويبطيخ يا اخي، فندق ماكل تبن، تعرف معنى ماكل تبن؟ احنا متورطين، عشان كذا انا قاعد اكلم الناس القدامى عشان اسوق عليهم، عشان كذا كلمت ابوك الله يرحمه. ماجد ماجد، هلا وسهلا. هلا هلا والله وسهلا، كيف حالك؟ كيف اخبارك؟ ابشرك والله الحمد لله. كيف حالك؟ ابشر، مبسوط يا رجل، كل شيء على مستوى صح؟ الحمد لله، الله يطول عمرك، الله يسلمك. ماجد تكفى، انا طالبك تكفى يا خوي، فزعه. افا تكفى فزعه. امر، وش تبي؟ الله يسلمك، انا نسيت محفظتي في البيت والبطاقه داخلها نسيتها. نسيت المحفظة؟ اي والله تكفى فزعه. طيب ايش المطلوب؟ المطلوب سلمك الله، بس تقولون يصبرون علي بس لما اوصل البيت احولك اياها على طول. تحولها لي على طول اول ما اوصل البيت. ما طلبت شيء. الله يسلمك. اكيد من عيني ذي قبل يا حبيبي يا حبيبي، اهم شيء ابيك تستمتع. ما يحتاج ما يحتاج، استمتع. الله يطول عمرك حبيبي. حبيبي تسلم. هلا مرحبا. هلا هلا. انا اوريك. الو عبد الله، اسمع، لا ترسل لي احد، تفهم؟ اي لا تجيب لي احد. ليش؟ ترسل لي عالم كلها مطفره، قاعد ادفع من جيبي انا. لا عاد ترسل لي احد، يلا انقلع. رهيب، دائما اكل عنده. يا ساتر يا رب. قول له. هذا الاكل اللي يشبع، تقعد 4 ايام ترى ما تاكل. يا سلام. يلا يا حبيبي يلا، هم هم يلا هم. بسم الله عليك. اكل. ما ابي هالاكل. اسمع، ترى انا قلت لك بفقع عينك، بس اقسم بالله العظيم لا ما تاكل لا اخذ اقرب سكينة وافقع عينك صدق. اكل. ليش ما تبي تاكل؟ ابي مكرونه. اكل اكل اكل. جيب لي مكرونه، انا تعبت، انا بنام، اقسم بالله تعبت خلاص. اسمع انت، هي ترى اطلبك 10 ريال تفهم؟ حق اللعب، okay؟ اذا كبرت رجعها لي، تسمع؟ جيب لي مكرونه. جيب لها انت. جيب لها انت مكرونه، انا تعبان. طب اسمعني، اسمعني يا مطلق، انا ما ابغى مشاكل. 2000 ريال تكفيك؟ 3000 شهريا انا ما عندي مشكلة، 5000 صعبة. تدري طز فيك، واعلى ما في خيلك اركبه. مع السلامة. ارفع ضغطي، الله يرفع ضغطه. ماجد، انتم مأجرين المنتجع على ملاهي اطفال؟ خلاص ارسلت السناب، بس وين باقي حقي؟ ممكن أشوف السناب؟ ليه طيب؟ ممكن أشوف؟ ليه طيب؟ الله لا يوفقك، الله لا يوفقك. 17 واحد شو أسوي فيهم دول؟ هذا الظاهر المخفي اكثر. لا والله حتى متابعيني أكثر من اللي عندك. أقول هات فلوسي. انا اللي باقي لي عندكم فلوس، وينها؟ أنت واحد نصاب، عطني اللي عطني. ترى بحذف السنابه من عندي. من زينك ومن زين سنابك احذفها. حرام عليكم، عطليني يوم كامل كله عشانكم انتو. من زينك ومن زين يومك. اصبر، لا تحرك لا تحرك، خلني ادق على طلال. طلال امسك، طلال طلال. فريز يا ورع ورع. بصراحة احنا تورطنا في فكرة التسويق هذه. اغبى فكرة، اغبى فكرة مرت علي، من اللي فكر فيها اصلا؟ طيب وانت يا ابو خالد وين اللي انت بتجيبهم العملاء وربعك ومدري وشو؟ كلهم ماتوا. ما شاء الله، يعني الفندق مات والعملاء ماتوا وانت للحين حي، ما شاء الله، الله يطول عمرك. قليل ادب انت، قليل ادب، حسن ملافظك يا اخي. قلت ما شاء الله يا اخوي. ابو خالد بس في عندنا مشكلة ثانية. وش هي بعد؟ احنا مضطرين نسحب من بند الرواتب عشان نغطي العجز اللي صار بالتسويق. هذا اللي ما حسبت حسابه الحين. يعني ما في رواتب هالشهر. لا حول ولا قوة الا بالله. ابو خالد يا مجرم، الشرطة تبيك في اللوبي. هذا شكله مطلق، حسبي الله عليه. ليه وش فيه؟ واحد فيكم يلحقني يكفلني. وين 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 وين؟ بروح مع ابو خالد الشرطة. لا حد يلحق، لا حد يلحق. حبيبي ذا مجرم، اقعد اقعد.